كل الذهب اللي طلع من تحت الأرض على مدار تاريخ البشرية عبارة عن 22 متر مكعب، ومع ذلك شكل إمبراطوريات، شعل الحروب وشقلب مصيرنا كلنا. والسودان في قلب الحدث. من ال 200 ألف طن ذهب اللي في العالم كله، نصهم طلعوا من أفريقيا وجزء كبير منه طلع من السودان. أنت متخيل ذهب السودان قد إيه؟ في 2017 السودان انتجت 104 طن ذهب، او دي الارقام الرسميه، الحقيقه اكيد غير ده. حتى وزير الصناعه صرح قدام البرلمان ان الانتاج كان 250 طن. لو كلامه مظبوط يبقى في اكتر من 150 طن متهربين ومش في السجلات، والسودان تبقى رقم واحد في افريقيا والرابع على مستوى العالم كله. التعدين في السودان مش مقنن ولا منظم قوي، هو عبارة عن مجموعات على القد متنطورين على المناجم، وفوقيهم شبكة من التجار والسماسرة اللي ماسكين حركة الذهب والمعابر الحدودية، وكله كاش مفيش فيزا. تجار الذهب بيتنططوا ما بين السودان والتشاد عادي اكن مفيش حدود اصلا، ومنطقي. الحدود ما بين السودان ومصر واثيوبيا وتشاد وجمهوريه افريقيا الوسطى ملهاش علاقه بالواقع على الارض. هم الاوروبيين استعمروا الشعوب وشخبطوا على الخريطه، بس القبائل رايحه جايه والتجاره منفذه على بعضها، والذهب بيتسلك ويتهرب. الذهب كنز، الاسواق بتتمحور حواليه، بينغنغ اللي فوق بس بيجي علينا تحت. في الولاية الشمالية في السودان عندك نوبيين كانوا جزء من النوبة التاريخية من زمان، بس الاستعمار شد خط عشوائي وقسم النوبة ما بين مصر والسودان. في منطقة النوبة شمال السودان عندك واحد من أسواق الذهب اسمه الخناج. عمال مناجم ومعدنين من جميع أنحاء البلد بيزقوا على هناك يقلبوا رزقهم، كلها عمالة غير مقننة والحكومة منفضة علشان تريح دماغها من صداع الحقوق والضرايب والخدمات والميزانية والحوارات دي كلها. بتلم من الأهالي سبوبة وتقفش حتة من الإنتاج. جو عشوائي كده بس له نظام في نفس الوقت، والشله كلها ربحانه. الخناج سوق على اعلى مستوى في وسط منطقه ما فيهاش ولا كهرباء ولا خدمات ولا حتى مستشفى توحد ربنا، بس السوق حاجه كده شياكه. هتلاقي عيادات وصيدليه معبيه كل الادويه اللي دايخ عليها. ده انت كمان تقدر تبضع خضار وفاكهه طازه مش متاحه بره. يعني اسواق الذهب عندها سلاسل توريد وشبكات توزيع لوحدها. الحكومه بتلم بقششها علشان الاهالي تحفر، وبعدين تأجر الارض للمستثمرين الخلايجه والاجانب يكملوا المسيره. التعدين الاهلي هو استخراج الذهب بطرق بدائيه ومش منظمه. المجموعات بتحدد الموقع، تنقب، تحفر بالفؤوس والايد، تكسر وتطحن بالشواكيش، تفصل الذهب بالزئبق، تحرق، وبعدين تبيع الذهب الخام. الاهالي بيتفشخوا بدنيا علشان في الاخر يطلعوا من 20 ل 30% من الذهب اللي في المنجم، وبعدين يسيبوا اكوام صخور. تيجي بقى الشركات الكبيره تطبق تقنيات حديثه وتحلب لها من 80 ل 90% من الذهب. من الاخر بيقشوا على الجاهز، والاهالي بتعمل معظم المجهود علشان الفتافيت. لو التعدين الاهلي كان عادل كان هيبقى فرصه ذهبيه حرفيا لخدمه المجتمع كله، بس دلوقتي الارباح مضمونه للطبقات اللي فوق، وبقيتنا في قاع بندفع الثمن بالتلوث وفقدان الاراضي وتدهور الزراعه. المشكله كمان ان بتوع التعدين الاهلي بيخلطوا الزئبق علشان يلموا جزيئات الذهب. الزئبق هو الماده اللي في الترمومتر، بيسمم الهواء والميه وبيأذي العاملات في سن الانجاب، بيزود احتماليه الاجهاض والتشوهات الجنينيه. ده غير انه بيقضي على المحاصيل وبيطير الاكل اللي هو اصلا ناقص. الذهب ده ممكن يبقى اقيم من البترول كمان، لان البترول بيبني دول بس الذهب بيحرك شعوب. البترول عمل عائلات مالكه في الخليج بتحكم بديكتاتوريات شامله ومفيش كلب يقدر يفتح بقه، بس الذهب وقع السودان في حروب اهليه متواصله على الاراضي والمناجم. البترول مش سهل تحلبه من الارض، مش هتلم العيال من على القهوه وتشفطوا البترول من بير بيتكم وتعبوا البراميل. لازم مكن واجهزه وخامات وادارات علشان تعرف تحفر تطلع بترول وتنقله وتصفيه وتكرره وتعبيه وتوزعه. حوار عملاق محتاج راس مال ضخم من قبل اول برميل، فلازم دولة مركزية تنظم وتدير المصلحة، وكل الاطراف عارفين ان شئنا ام ابينا الدولة هتسوق واحنا ممكن نزق من وراها. زي مجالس الخليج كده بيتخانقوا على مين يمسك الحكم. عبد العزيز آل سعود اتبلطج على المنطقة واسس دولة سماها على اسم دلعه، وبقت أمة لا اله الا الله تحت حكومته. لو عايز البترول يبقى لازم تخش عليه هو وعيلته، بس الذهب حمادة تاني خالص.
الدهب مش محتاج رأس مال ضخم ولا بنية تحتية عملاقة. روح هات العيال اللي لسه على القهوة وشوفوا لكم منجم دهب في المنطقة ولموا من بعض علشان تشتروا الأدوات على مكانتين، واحفر ونضف وسلفن وابعت على دبي عدل. عملية معتمدة على عمالة قوية وشغل بدني، بس مش محتاجة راس مال عالي. مع البترول الخناقة على المركز، مين هيحشر نفسه في السلطة ويقعد على الكرسي ويدلدل رجليه. بس مع الدهب العركة متنطورة في كل مكان وبعيدة عن العاصمة، وفي كل حق فريق راكب منجمه والحكومة بترن عليهم بس محدش بيرد. الدهب ده كله بيطلع على دبي في الإمارات الصهيونية المتحدة عند حمادة بن راشد آل مكتوم حبيب الإسرائيليين، بيتصفى ويتخلط ويتعبى ويتسلفن وينطلق لأي حتة بعد كده. الدهب بيشكل إمبراطوريات وبيشقلب الشعوب. الحوار أكبر وأبعد وأعمق من الخناقة اللي على الأرض. بيبدأ بمناجم عشوائية في السودان ويمر على سلاسل توريد عالمية ويوصل في الآخر عند الأسواق الفاخرة في دبي. واحد زهق من الإحساس ده، كل يوم معنوياته نازلة وكل يوم تكتشف في ناس حاسدة وكل يوم تنصدم في ناس فاسدة. عندها سرطان في النية ونفسي بس استأصل بالفاسدة. الناس بتظلم الكاسدة، الناس يحيروا الراس ده. عايشين في نفس قلوب، كل يوم نغلط وكل يوم بنتوب. نشتغل لحد ما الغروب يجي ما هيجيك غير المكتوب. كل يوم فرحك ما في مسلوب، كل يوم على أمرك مغلوب. كل يوم تلقى الحال مقلوب، الحق مأكول والدم مشروب. كس تمشي يمين هناك في كمين، تمشي يسار هناك في كفار، ترجع وري هناك الدمار. حتنتحر حتدخل النار، تسكت زي تصدى يا خاي، تتكلم حتشبك موي.